You're listening to YahalaVoice. YahalaVoice. رجعنا لكم تاني مستمعينا، لسه بتسمعوا ياهلا سوشيال نايتس، ولسه معكم كريمان الألفي على الهواء من ياهلا فويس. ياهلا سوشيال نايتس برنامج من يوم الاثنين ليوم السبت الساعة 8 للساعة 11 بتوقيت شيكاغو. عندنا مسابقات جديدة كل يوم، معلومات جديدة، أخبار النجوم، وطبعا every day في انترفيو جديد. النهاردة معانا الممبرز من The Band Origin معانا دلوقتي على التليفون. عايزة أرحب بيكم في البرنامج لأول مرة، صافي وشريف من Origin. أهلا وسهلا. اهلا بيك يا كريمان، واهلا بكل الناس اللي بتسمعنا النهارده على يالا اف ام. والجو عندنا متاخر قوي على فكره. معلش انا عارفه ان الدنيا دلوقتي متاخره، وانتوا مش عارفه حد صاحب النوم لسه وواحد سهران ولا ايه الوضع يعني. بس اشكركم ان انتوا ضحيتوا بالنوم عشان تيجوا تكونوا معنا على البرنامج النهارده. Before we start the interview, وقبل ما يعني أسأل أكتر عن Origin, I want you guys individually to introduce yourselves, وكمان قولوا لي what is Origin للناس اللي ما تعرفش عن Origin. اوكي، انا هبدأ. انا شريف، جيتارست وكومبوزر في الباند. الباند ابتدى تقريبا من 3 سنين وبقى اكتف قوي اون ستيج مثلا من 2 ونص كده. صافي بليز انتروديوس يورسيلف. انا مصطفى رشاد، اغلب الناس عارفيني باسم صافي. من اول الناس اللي دخلوا اوريجن، وساعدت في حاجات كتير ان الاوريجن تبتدي يعني زي بقيه الممبرز. و احنا مبسوطين جدا ان احنا معاكم، مش مصدقين. أنا مبسوطة إن أنتوا معايا، بس كنت عايزة أعرف يعني قبل ما أصلاً Origin came together and before you guys started working on this project, أنتوا كنتوا تعرفوا بعض ولا هو Origin هو اللي لمكوا على بعض، ولا الدنيا كانت ماشية إزاي؟ How did it happen؟ يعني I want to know the story، يعني صافي story and شريف story من قبل حتى Origin. انا اعرف صافي من قبل اوريجن. يعني اكشلي انا عرفته من باند كان هو فيه قبل كده، كان اسمه سيرنيد يا صافي سيرنيد. انا اصلا كنت فان جدا للباند ده، بس وقابلته بعديها وكان الباند disbanded تقريبا، وقابلته صدفه غريبه جدا في الشارع. ايوه، قدام هارديز الزمالك. وقعدنا مع بعض كده حتى في العربيه، وقعدنا كده نسمع حاجات كنت مألفها وبس يعني. وابتدينا مع بعض يعني، قلنا خلاص يلا نبدأ البروجكت، وابتدينا ندور على باند ممبرز بعد كده. يعني صافي كان من أول الناس اللي دخلت. بس يعني it started with you and صافي. It started with you guys. وطب انتوا كنتوا اصلا يعني شريف you're the guitarist، انت اصلا كنت بتلعب جيتار قبل كده ولا اتعلمت مخصوص عشان الباند؟ وانت كمان صافي you're the vocalist، مظبوط؟ ده حقيقي. كنت بتغني قبل كده ولا هي بس جت معاك كده لأوريجن؟ لا، هو انا كان عندي انا كنت بلعب في باند اصلا اسمه سيرينيد. قعدت فتره تقريبا 1.5 سنة العب معاهم. نزلنا تقريبا حاجه 8-9 حفلات خلال السنه. كانت الناس عرفتنا والدنيا كانت كويسه جدا، وبعدين حصلت مشاكل زي اي مشاكل بتحصل في الباند او كده. الباند ده اتفكك، فحصل ان انا قعدت فتره بفكر انا ايه البروجكت اللي انا عايز اعمله. فانا فكرت في ان انا نفسي اعمل حاجه اورينتال ميثود، بحيث ان انا امزج فيها المزيكا الميتال اللي انا بحبها جدا، وفي نفس الوقت المزيكا الاورينتال اللي هي ليها اصلنا. عشان كده يعني صدفه ان الباند اسمه اوريجن اللي هو الاصل بالظبط. حصل ان كنت اتعرفت على شريف يعني في واحده من الحفلات بتاعه سيرينيد، وبصراحه انا ما كنتش عارف اصلا ان هو حتى ميوزيشن. وجي بعديها اتقابلنا صدفه، والصدفه دي واقفين بنسلم على بعض قدام هارديز الزمالك، حتى كان الموضوع كوميدي بس قعدنا نتكلم وبتاع مش عارف ايه. عرفت ان هو بيفورم باند بالصدفه بيلعب اورينتال ميثود.
فقلت له ايه ده بجد؟ الموضوع كله يعني انت كنت ناوي ان انت تعمل حاجه زي كده وهو في نفس الوقت برضو ناوي وكان عرفته بقى بالصدفه يعني. ده حقيقي، هو كان يعني سبقني بقى شويه في ان هو كان مزيكا اوريدي. فحصل ان احنا ركبنا حتى عنده في العربيه، كان مسجل هو ديموز كده. وبعدين سمعت المزيكا يعني من اول تراك والله سمعت، يعني اول ما وصل لحد السولو فقلت له ايه ده؟ لا امن. قلت له لا مش هفوت الفرصه دي الصراحه، لان المزيكا لمستني جدا وحسيتها طالعه من جوايا. انا حسيت ان المزيكا دي هي المزيكا اللي انا كان نفسي انا شخصيا الفها. فشريف انت بقى كنت بتعزف وبتعمل موسيقى من قبل حتى اوريجن؟ بعمل موسيقى لحد ايه من قبل اوريجن. بلعب، كنت في باند اكشلي بيلعب حاجه تانية خالص غير اورينتال ميتال سربرايزنجلي. يعني زي ما تقولي كده تصنيف في الميتال اسمه سيمفونيك ميتال. اوكي. اسمه يعني في بيبقى يعني كان في Orchestration بقى كان حاجه تانية خالص غير الجانرا دي. بس بعد ما الباند ده برضه ديسباندد يعني وحصل برضه في مشاكل، ابتدى يبقى الباشن بتاعي رايح ناحيه الموسيقى الشرقيه. ابتديت اخش الفيل ده واستهواني بصراحه وامبريست المزيكا الشرقي وانا اصلا بسمع ميتال. فيلا You merged both together. طيب I wanna go all the way back in the beginning, all the way back. ايه اللي اصلا خلاكوا تدخلوا in this scene, the whole band scene and metal music and all these different types of metal? ايه اللي اصلا خلاكوا ان انتوا مش عايزه اقول تحبوا عشان هي دي ميول كل واحد، بس ان انتوا تقرروا اللي هو لا I wanna do more than just listen to this music, I wanna make it. فامتى الكلام ده؟ when did this start؟ يعني كنتوا في المدرسه ولا ايه اللي حصل؟ و at the same time يعني اكيد الاهل يعني كان في الاول ايه النظام؟ كانوا supportive ولا they were kind of going crazy ولا ايه اللي حصل يعني؟ لا هو انا بالنسبه لي انا كطافي يعني يعني انا اخويا اكبر مني ب10 سنين. فكان هو يعني سميع ماتل يعني جدا. وكنت بسمع ماتل بقى يعني من وانا صغير بقى قوي ولسه مش عارف ايه المزيكا دي وبتاع، فعجبتني المزيكا. فلما اكتشفت ان انا بعرف اغني او حاجه زي كده، كانت من اوائل الحاجات اللي انا قررت ان انا اغنيها او اجرب اغنيها في البيت حتى او في الحمام او وات ايفر. ده كان كلها بتبقى اغاني ماتل. فاللي حصل ان انا عند كانت سنه كام يا ربي؟ كانت 2006. ابتداء من 2006 في ناس صحابي يعني هم اقنعوني بان انا اقدر ان انا اغني اون ستيج واغني في باند، وعندي يعني اقنعوني ان الافكار بتاعتي فاليد ان هي تطلع للجمهور وتحسسهم ان الافكار دي جديده او يعني عندي افكار جديده ان انا اقدر اعرضها على الناس يعني. ف يعني الميتال بالنسبه لي بصراحه هو مش بس مزيكا يعني هو يعني kind of lifestyle. يعني الميتال حاجه ما اعرفش استغنى عنها يعني. وببسط اكتر يعني انا لما باجي الف مزيكا هي بتطلع ميتال من غير ما اقصد. وريسنتلي بقت بتطلع اورينتال ميتال، فاللي هو ما بقتش بقصد الف اورينتال ميتال، ولكن هي بتيجي معاك لوحدها. ده اللي انا بقيت حاسه. ده حقيقي. بس طب شريف برضو يعني عايزين انا عايز اسالك انت برضو how did this all start with you؟ وبعدين هنرجع تاني لصافي. when you said metal is a lifestyle, define what kind of a lifestyle is it really؟ اوكي يعني هجاوب على السؤال الاول. انت شريف الاول. بالدور الغريب ان انا مفيش حد، انا شخصيا مفيش حد في عيلتي خالص كان ميوزيشن او ليه علاقه حتى. فانت you were the rebel يعني. يعني انا مش عارف يعني ابتديت والله بجد فعلا ابتديت بالسذاجه دي ان انا اشتريت جيتار همبل جدا وقعدت العب بيه في البيت لحد ما قعدت اضرب نفسي وابتدى الموضوع يتصاعد معايا. لا انا هجيب جير ثانيه، مش عارف اشتري جيتار ازاي، لا هطور نفسي ابجريد وكعة كتير وازاي اجيب فلوس مش عارف ايه. طبعا يعني قصه الشاب اللي عايز يبقى ميوزيشن يعني التيبيكال يعني. فانا مش عارف اقول يعني كان في سبورت من عيلتي ولا لا. كان في سبورت،
كان في سبورت بس ما مش يعني مش التيبيكال سبورت بتاع واحد عارف ابنه يعني اهلي مش ميوزيشنز عشان يبقوا فاهمين ايه اللي انا هجو ثرو وايه اللي انا عايزه وايه اللي انا محتاجه، بس يعني they didn't mind. فاهمه الفكره دي؟ ده الفرق. واقدر اقول ان انا ابتديت ابقى يعني دخلت في عالم المزيكا ده في الليت بيريد بتاعت الدراسه مدرسه. ابتديت يعني فكره ان انا ابتدي اعمل باندز افورم باندز، الفكره دي يعني اتواجدت في حياتي في اوائل الجامعه اعتقد. بس يعني مش عايزه اقطعك، بس there's something that we really need to make clear. إن هو في يعني a lot of parents would be against the idea of their kids being in a band. وبعدين there's the other option where your kids are forming a metal band. فاهم يعني it's two completely different. يعني I would understand لو a parent is being supportive، يعني لو ابنهم أو بنتهم عايزين يغنوا أو إن هم يدخلوا في band أو كلام من ده. بس especially نحنا we're talking about back in Egypt و back يعني in the Middle East. بس انت بقى مش بس عايز تعمل باند، انت عايز تعمل ميتال باند، فلازم نوضح برضو ان هو a lot of people have a huge misunderstanding. sorry. اوكي طب انا هقولك على حاجه. انت عارفه ايه اللي حصل؟ ان اهلي بطبيعه ان هم مش ميوزيشنز ومش into music قوي. الفكره ان هم لما عرفوا ان انا بفاوند حاجه ليها علاقه بميتال، هم مش عارفين قوي what metal is، لدرجه ان هم ما كانش عندهم مشاكل. ابتدى يمكن يبصوا لي يقولوا لي ايه ده، هو انت فعلا ليك علاقه بالميتال؟ لما ابتدت تظهر المشاكل بتاعت الميتال اللي في مصر. يعني عارفه هم ما يعرفوش ايه هو الميتال، فاللي ما يعرفوش قصه يعني هم مش في بالهم انها حاجه ممكن يكون عليها جلبه او يعني at some point في الفيوتشر هيبقى عليها كلام زي ما حصل فعلا. لما ابتدى يحصل بقى ومشاكل في البلد مش عارف ايه وماتل ومشاكل اللي حوالين الماتل، ابتدوا لا يعني ابتدوا يقولوا ايه ده، هو مش انت في باند ماتل؟ ايه ده مش انت اللي بيتكلموا عليه؟ وهكذا. فابتدى الستريم ده يجي متأخر مش في الاول. بس انت كنت ساعتها في الاول يعني when that happened you were a little more established يعني. بالظبط. طيب هنتكلم اكتر عن المشاكل دي، بس دلوقتي احنا وصلنا اللي هو المرحلة اللي هو خلاص الباند اتكون، ابتدى الاول بيك انت وصافي، وبعدين then what happened next؟ ببساطة ريكروتمنت بقى، يعني ابتدى يدخل كمان اوائل الناس اللي دخلت معايا اكرم وضوء، دول الاثنين اللي معانا لحد النهارده، الجيتارست والدرامر الباند. بعد كده دخل معانا نسمة دخلت تقريبا اخر واحد خالص في الباند، قبل يمكن برعومي اللي هو البيزس. pretty much دي الباند. نسمة اللي هي نسمة محجوب. نسمة محجوب. وطب how did you connect with all these people؟ عشان يعني عملتوا ايه؟ يعني بعتوا اعلان مطلوب درامر ومغني like how did that all work out؟ لا ما جاتش كده خالص، هي معظم الناس اللي في اوريجن من خلال علاقات، يعني اللي هو بكلم حد وهو بيرشح لي حد تاني، يعني يقول لي مثلا في درامر اعرفه كذا كذا كذا، فبكلمه انا شخصيا. كانش فيه طريقه حتى نسمة محجوب. لا دي كان موضوع مختلف. دي كان موضوع مختلف. اتعرفت عليها اكشلي في حفله. ونسمة محجوب كمان ما كانتش وقتها انتو ميتال، فان انا انتروديوس ده ليها. لا معلش انا لازم اقول الموقف يعني. قول يا صافي، قول لنا الحكايه. هي الفكره في ان شريف ديديكيتد خلاص للمزيكا او للباند ده، لدرجه ان هو لما كان لسه بيريكروت ناس كان بيدور على فيميل فوكل، راح سافر كذا محافظه جوه مصر، بيجري ورا الحفلات اللي بيبقى فيها بنات بتغني علشان يسمع اصواتهم. وصدفت معاه ان الحفله دي تقريبا كانت في اسكندريه، اولدز جولد. حفله كان اسمها اولدز جولد، وكانت نسمة محجوب اصلا فيها بتغني عربي. يعني نسمة كانت بتغني عربي، وكانت ساعتها
تقريبا تبع سليم سحاب او حاجه، فكان كورال، فاللي هي كمان حتى ما كانتش بتغني سولو. فاتعرف عليها واتكلم معاها وعرض عليها الفكره. هي استغربت طبعا، ماتل انا غني ماتل، فاللي هو يعني هي ما كانتش عارفه يعني مش عارفه هي هتلاقي نفسها في الماتل ده ولا لا. وبعدين وافقت وسمعت وكده، وحصل ان انا اول مره يعني هنقعد في جام سيشن مع اوريجن. انا قعدت فيها، قابلت فيها نسمة لاول مره، وحصل ان انا وهي اللي هو عارفه التوم اند جيري لما قعدنا مع بعض، اللي هو كل واحد فينا بيشوف التاني بقى هو ايه يعني، هاو جود بقى، فاهمه؟ هاو جود هي منافسه. فاللي هو احنا لسه بنشوف بعض وبتاع. بس اول جام سيشن سمعنا بعض فيها، عارفه خارجين اصلا يعني، سلمت عليها كده وقلت لها بقول لك ايه، احنا هنعمل باند ابن لذينه. قلت لها احنا هنعمل مزيكا زي الفل ان شاء الله. بس لكن على فكره انا في حاجه عايز اقولها بالنسبه لاهلي. اهلي عاشوا المشكله بتاعه التسعينات، ساعه ما امن الدوله في مصر كانوا عايزين يداروا على كميه حاجات مهوله، فعملوا مشكله بتاعه ساتانيزم، ونزلوا قبضوا على ناس ما لهمش دعوه باي حاجه، وقالوا دول ساتانست مش عارف ايه وبتاع والكلام من. فلما جيت انا كبرت طبعا وبالنسبه لهم، وجيت قمت قايل لهم انا بلعب مزيكا. ايه ده بجد انت بتعمل ايه؟ وسمعنا وبتاع، سمعوا واتبسطوا. جم بقى سمعوا ان انا بعمل ماتل، لا تعالى بقى. تعالى بقى. يعني ايه احنا ما خلصناش، يعني احنا ما صدقنا خلصنا من مشكله اخوك ان كان بيسمع ماتل ومش عارف ايه. باي ذا واي، ايام المشكله دي بابا الله يرحمه خد الشرايط اللي كان كريم اخويا بيجيبها من الستيت، يعني كان اخويا بيستوردها فعلا من كتر ما هو بيحب باندز معينه. كان بيطلب الشرايط، كان اياميها شرايط كاسيت طبعا، ما كانش كان بيطلب الشرايط دي، وكانت بتقعد بالشهور على ما بتجيله. وما بيجيله الشريط كان يعني لا اله الا الله بتيجي تسجل منه الشريط ده. وكان يعني كانت قضيه. بابا جمع الشرايط دي كلها وقام حاططها في حاجه معدن كده، وقام نازل حارقها. واو. هو حرق الشرايط وحرق قلوبنا معاه. يا عيني. والله كان ناشونال تريجر، يعني انت مش هتصدقي. بس فحصل بقى ان انا طب how did you get over that phase؟ يعني الشريف انت قلت ان هو يمكن اهلك ما كانوش مدركين ايه هو الميتال عشان يجوا يعترضوا في الاول، الا لما حصل مشاكل بعدين. بس انت يا صافي يعني your parents saw that، so لما شافوا الابن التاني كمان داخل في السكة دي. ايوه بالظبط. لا هو اللي حصل ان انا اول حفله ليا مع سيرينيد الباند اللي قبل اوريجن، عزمت اهلي. بس هو بابا طبعا كان ساعتها في بدايه مرضه وكده فما قدرش يجي. ماما بقى هي اللي جت. فالفكره بقى في ان هي واقفه وسمعت الهيد خلاص، هيد بانجينج، ساعات بيعملوا حبه موشبت مش عارف ايه. فاللي هو سمعت الليركس اللي انا بتكلم فيها، وسمعت صوتي كانت لاول مره تسمعني على ستيج وكده. ف يعني ابتدت تؤمن بيا، وابتدت تشوف ان الناس دول كلهم بيحبوني وحابين يسمعوني مش عارف ايه وبتاع. ابتدت تحس ان ابنها ماشي صح، يعني ماشي على حاجه كويسه في طريقه. خلاص. ف بس ايه الجراءه اللي عندك دي؟ you invite your mother to a metal concert like seriously؟ لا ما انا هقول لك بقى الكوميدي بقى، ان من 2006 لحد النهارده في 2013 لو عملت حفله يعني فين ماما ما بتفوتهاش. بتهزر؟ من غير والله العظيم انا مش بقول لها تيجي، هي بتقول لي الحفله اللي جايه عندك امتى؟ اقول لها كذا، تقول لي طيب تمام ماشي. يوميها اجي اكتشف ان هي لا لازم اقول لك على حاجه مهمه برضه، حاجه في اوريجن. عايز اقول لك يوم حفله اوريجن في مكان الاودينس خلاص، الاودينس بيبقوا سايبينه، الاودينس طبعا بيبقوا واقفين ما بيبقوش قاعدين. في مكان حاجه زي كورنر كده دايما في اي فينيو في الدنيا، الاودينس او الفانز بتوعنا بيبقوا عارفين المكان ده بتاع مين. المكان ده بتاع امهات الباند. نو واي. فهم انا عايز يعني من ده انا عايز اوصل لك قد ايه اهالينا دلوقتي بقوا سبورتيف، وبقوا سبورتيف اكتر من بعد ما تم اتهامنا بالسيتانيزم بعد حفله طلعنا فيها لابسين جلاليب بنغني فيها باللغه العربيه الفصحى، ومعانا تنوره بيرفورمر. خلاص يعني
يعني for the God's sake يعني ازاي sentence وبنعمل الحاجات دي كلها يعني. Anyway, أنا عايزة أتكلم عن النقطة دي أكتر. Let's take a short break ونسمع Miracle of the Ascending by Origin. It's very very different. فحنسمعه وبعدين نرجع نكمل تاني كلامنا مع صافي وشريف من Origin وحنتكلم عن that specific event when we get back. خليكم معنا في هلا Social Nights. ورجعنا لكم تاني مستمعينا، لسه معاكم كريمان الألفي على الهوا وانتوا بتسمعوا ياهلا سوشيال نايتس. ضيوفنا النهارده صافي وشريف from Origin. رحب بيكم مرة كمان في البرنامج. أهلا وسهلا. وإحنا قبل ما نروح للفاصل you were telling us about this حدث حصل في مصر بعد حفلة من حفلاتكم. You got accused of something. Tell us about what exactly happened in the concert
قبل حتى ما تيجوا before you guys were accused of anything. وبرضو قولوا لي بقى ايه اللي حصل واتعاملتوا مع الموقف ده ازاي؟ هو كان عندنا ايفنت اسمه Walls of Death. Walls of Death ده كان فيه يعني 7 باند من احسن الباندز الموجوده في مصر. تمام. طبعا كلهم بيلعبوا ماتل. بس الحفله جه فيها واحد من من الاخوان المسلمين، تحديدا محامي من محامين الاخوان المسلمين. دخل وصور ناس لابسين تي شيرتس معينه، تي شيرتس عارفه، تي شيرتس مكتوب عليها لوجوز، مكتوب عليها اسامي باندات ومش عارف ايه، وصورنا واحنا على الستيج لابسين جلاليب خلاص. واستفادوا جدا ان انا شعري طويل. ثواني، يعني انتوا you were performing a song، بس انتوا عشان انتوا واخدين الباند ب more Oriental metal، فانتوا كنتوا واقفين بالجلابية والراجل بتاع التنورة and you were performing metal مع in the scene، فهو صوركوا وصور الناس اللي موجودة في الأودينس. بالظبط. وبعدين عمل بيهم ايه؟ وبعدين طبعا علشان الإخوان المسلمين عندهم نفوذ غير طبيعي في مصر، فاللي حصل ان هو تحديدا خد الصور دي وطلع بيها. الحفله دي باي ذا واي كانت في مكان اسمه ساقية عبد المنعم الصاوي، اللي هو مكان معروف عنه ان هو الرولز بتاعه يعني ريستريكتد بشكل غريب، اللي هو نو سموكينج ومفيش، مع ان في حاجه في مناطق في يعني ساقية الصاوي فيها ستيج اوت دورز. حتى بقول لك ايه، حتى الاوت دور، حتى الاماكن اللي فيها على النيل، هي فيها اماكن على النيل نفسه ممنوع فيها التدخين، ممنوع في حاجات معينه الماتل هيدز بيلبسوها ممنوعه، اللي هو تخيلي يعني انت متخيله قد ايه هم متخيلين، زي مثلا في حاجات هاند سبايكس، في تي شيرتس معينه ممكن تبقى اوفنسيف او اي حاجه كده بتبقى ممنوعه تماما. بالظبط. فاللي هو قد ايه هم علشان ينزلوا باند يلعب مزيكا عندهم لازم يشوفوا الليركس بتاعتهم ويسمعوا المزيكا بتاعتهم ويشوفوهم بيلبسوا ايه، علشان حتى اللبس ممكن يبقى يعني ممكن يبقى مش نافع معاهم. ففي مكان متشدد زي ده الراجل ده صورنا وقام طالع بينا بالصور دي على وزير الداخليه شخصا، يعني طلع على وزير الداخليه شخصا وقابله بنفسه وقال له ان يعني المصطلح اللي اتعمل بيه البلاغ كان ساقية الصاوي بتقيم طقوس عبدة الشيطان. فكان بالنسبه لنا الموضوع ثاني يوم فبص لقيت البرامج عماله تتكلم على الموضوع ده، والجرايد حاطين صوري وانا لابس جلابيه وماسك جيتار وحاطين عليا عينيا الشاره السوداء. فاللي هو واو، اللي انا شفت الكلام ده اقسم بالله قعدت اضحك. اخويا بيتصل بيا بيقول لي صافي، فبقول له ايه؟ قال لي انت بقيت عبد الشيطان. قلت له ما انا عارف، وقعدنا نضحك. اوكي. اللي هو اخويا بيتصل بيا بيعرفني ان انا خلاص كده بقيت عبد الشيطان، خلاص خدت الختم. واو. It's what's crazy about it is more than one thing. أول حاجة إن هو قد إيه البني آدم ده فاضي إنه يروح الساقية عشان يصور، وبعدين يروح لوزير الداخلية ويكلمه ويقول له دول بيعملوا ودول بيسوي. يعني obviously ده إنسان فاضي عنده فراغ. الراجل ده خارق مش فاضي. الراجل ده جامد قوي. ثانيا look at it in a good way. يعني imagine the amount of publicity the band got just يعني من ورا الموضوع ده. صدقيني انا لغايه دلوقتي ما اتكلمتش على الببليستي اللي حصلت. اللي حصل ان بعد ما الموضوع ده حصل لقيت النيابه بتكلمنا وعامله لنا استدعاء خلاص علشان تاخد اقوالنا ومش عارف ايه وبتاع. رحت بصراحه انا قابلت وكيل نيابه هناك، انا بصراحه مش فاكر اسمه. الراجل ده كان محترم جدا جدا جدا، على عكس اللي احنا كنا بنشوفه عن وكلاء النيابه في الافلام والكلام ده واللي احنا عارفينه يعني. قعد سمع مني اللي حصل ومش عارف ايه وبتاع، وبعدين قام قاعد ضاحك وقام قال هم عايزين يودونا لحد فين يعني. اللي هو عايزين يوصلونا لحد فين. فاللي هو يعني قلت له مش عارف. قال لي يا ابني اطمن، انتوا بره اي حاجه، انا سمعت الكلام بتاعكم وسمعت كلام الاغاني وانتوا ما فيش عليكم اي شبهه اصلا.
ف اللي حصل بعديها ان قنوات كتير قوي ابتدت تتصل بينا، وعملت تقريبا انا وشريف كذا، يعني عملنا حاجه بتاع 5 انترفيوز على ساتلايت مثلا في خلال يعني في حاجه اقل من 72 ساعه مثلا. واو. فاللي هو الموضوع كان فعلا قلب رأي عام بقى وكده، بس كان على عكس 97. الأزمة اللي حصلت في 97 الناس خافت إن هي تتكلم، لا احنا ما خفناش لأن احنا مش غلطانين، احنا مش بنعمل حاجة غلط. وفعلا طلعت على الهوا في برامج كتير جدا، ابتديت ان انا اسمع الناس المزيكا بتاعتنا بتتكلم عن ايه، وافهمهم المزيكا بتاعتنا بتتكلم عن ايه، والليركس بتاعتنا الكلام بتاعها بيقول ايه تفصيليا. فالمذيعين كانوا بيستغربوا، المكالمات اللي كانت بتيجي للبرنامج كانت كلها استغراب وكلها سبورتيف. ابتديت ان انا لما انزل الشارع الاقي مثلا ست كبيره وماشيه معاها بنتها الزغنطوطه، فتقوم قايله لي مش انت بتاع عامل شيطان؟ اقول لها يا فندم انا للاسف. تقول لي يا ابني ما تخافش احنا كلنا وراك، احنا حابين اللي انتوا بتعملوه قوي، انتوا زي ولادنا. فاللي هو لقيت سبورت غير طبيعي بصراحه. يعني انبهرنا من قد ايه الناس كانت سبورتيف ومتفهمه جدا للواقع اللي احنا كنا عايشينه ولسه عايشين فيه لغايه دلوقتي للاسف. طب let's say somebody right now is listening to us ومش عارف the kind of metal that you guys do، مش عارف الكلمات الأغنية بتقول إيه، و let's say some people out there assume إن أنتوا فعلا عبدة الشيطان or whatever. What kind of explanation would you give them, or what kind of explanation did you give on those shows خلت الناس مثلا يعني تعرف بالضبط الأمور ماشية إزاي، أو إيه الوضع، أو إيه حقيقة الوضع؟ يعني هو البني آدم بطبعه عدو ما يجهل، تمام. فاول ما بيشوف حاجه جديده عليه، هو اول حاجه يعني فئه قليله جدا من الناس الفضول بياخدها ان هي تفهم الجديد اللي حاصل ده يعني ايه او بيتكلم عن ايه. لكن الاغلبيه بترجع لورا وبتخاف لحد ما تفهم او لحد ما الصدفه تفهمها. ف الناس اللي بتشوف ان انا مثلا شعري طويل، بتشوف ان الجمهور مثلا في منهم عدد مثلا من الناس لابسين اسود او حاجه زي كده، ممكن بيتخضوا مثلا. بس طب اقف 10 دقايق، انت اللغه اللي بتفهمها ايه، عربي ولا انجليش؟ خلاص لو بتفهم عربي احنا بنغني فصحى اللي هي لغه اجدادك، هتفهمها والموضوع بالنسبه لك هيبقى والله مفهوم، يعني ما بنقولش كلام غريب. لو بتفهم انجليش هتفهم اكتر برضو احنا بنتكلم عن ايه. يا سلام لو بتفهم الاثنين هتفهم الكونسبت كله بيتكلم عن ايه. لكن المشكله كلها بتبقى في البني ادمين مثلا او الناس اللي بتسمع الحاجه لاول وهله وما تسمحش لنفسها ان هي تفهم اكتر او يعني تعرف الناس تعرف exactly what's going on. طب what is the general concept of origin؟ يعني شريف ما سمعناش صوتك بقالك فتره، يعني قول لنا. نايم انت ولا ايه اللي حصل؟ نمت؟ ايوه انا صح جدا. ماشي، قول لنا انت يعني overall what is the original concept of origin، او ايه الفكره في حد ذاتها اللي انت لو واحد let's say بيعرف ان هو يفهم عربي وانجلش، لو راح one of your concerts او سمع your tracks، ايه الكونسبت اللي هيفهمه اللي ما كانش فاهمه يمكن قبل كده؟ طيب هقسم الاجابه في حاجتين، في جزئين. اول جزء احنا اتكلمنا شويه عنه في الاول، فكره المزيكا، وتاني جزء فكره الكلام او الكونسبت بتاع الليركس. يعني الجزء اللي ليه علاقه بالمزيكا ببساطه زي ما قلنا اورينتال ميتال، شيء جامع ما بين الشرقي والميتال والانسترومنتس اللي بيلعبوا بيها في الميتال والى اخره. بالنسبه للكونسبشوال ثيم كده بتاعت الباند دي عايزه تقول ايه يعني من الاخر كده المسج من الكلام، من الليركس اكتر حاجه يعني. طبعا وهو يعني بتقعدوا مع بعض بتكتبوا ولا كل واحد بيكتب separately وبعدين انتوا بتقرروا سواء هتغنوا الاغنيه دي ولا لا؟ يعني what's the process of يعني the lyrical development و at the same time ايه الهدف منها؟ اوكي هقول لك البروسيس ابتدت ازاي وبقت ازاي، لان البروسيس اختلفت. في الاول انا كنت لوحدي تماما، كنت لان انا كنت بفاوند الباند، فانا كنت بكتب المزيكا والكلام. البروسيس بعد كده مشيت يعني عن طريق ان في ناس تانية لما دخلت الباند ابتدت تكتب معايا.
فلو عايزه تعرفي البروسيس بتمشي ازاي بالظبط، صدقيني هي ملهاش اي رول خالص. فعليا ممكن نبقى قاعدين وبنكتب كلام لسه مش مؤلفين مزيكا، ممكن العكس، ممكن الاثنين مع بعض، ممكن اثنين يالفوا كلام مع بعض. بس اهم حاجه عايز اقولها ليها علاقه بالبروسيس، ان احنا في الاول على فكره كنا بنلعب اورينتال ميتال، بس ما كانش فيه قوي لسه ان في لغه تانية موجوده وهي العربي. كنا بنكتب بالانجلش وده الغريب انا عارف. بعد كده ابتدينا نتشجع ونكتب بالعربي، وخاصه ان صوت صافي ونسمة محجوب في بيزس قويه جدا للغنى بالشرقي. فلا تعالوا هنا، احنا عندنا ناس بتغني شرقي كويس جدا، لازم نفتح بقى البحر بتاع الكلام العربي. To use the full potential يعني of the members. جدا بالظبط. الكونسبشوال ببساطه جدا وبتلخيص الكونسبشوال ثيم بتاع الباند. في الاول كنا هناخده ريليجيوس شويه، بس ابتدينا نشفت خالص لدرجه ان الباند بقى الكونسبشوال ثيم بتاعه يعني فلسفي بحت. ببساطه بنتكلم عن حاجات ليها علاقه باصولنا وازاي نفكر والبني ادم ايه اصله وازاي بيفكر. ومش عارف يعني هتفهمي قصدي في الحته دي ولا لا، بس عارفه في كده اسئله بيسموها the great questions، نقعد نفكر يعني هي اسمها the great questions. اصولنا جايه منين، الكون تكوينه، يعني اسئله فلسفيه جدا تاخد المحور بتاع الفلسفه. بس pretty much دي المسج يعني، او الثيم الكبير بتاع اوريجن. في طبعا مسجز صغيره يعني فيها نخش فيها في ديتيلز، مسجز كتير، مالتيبل مسجز بقى جوه كده في النص. خلص احنا هنروح دلوقتي لفاصل كمان، عايزين نروح نسمع بداية. So we're gonna go listen to بداية by Origin، وهنرجع تاني نكمل لقائنا مع صافي وشريف. خليكم معانا في هلا سوشيال نايتس.
رجعنا لكم تاني مستمعينا، لسه بتسمعوا يا هلا سوشيال نايتس، ولسه معكم كريمان الألفي على الهوا من ياهلا فويس. لسه معانا صافي وشريف من Origin. شريف، عايز أسألك أنت دلوقتي what are you guys working on in Origin؟ أو هدفكم إيه من الباند يعني in the future? Where do you guys see yourselves? And if we will see any new tracks coming up anytime soon غير الحفلات اللايف؟ هو فعلا زي ما قلت يعني in the near future في عندنا حفلة هنديها في فانيو اسمها الجنينة ثياتر. دي هتبقى يوم 27 ان شاء الله. يعني هنشير ستيج مع باند اسمه ميديك، جميل يعني، باند ناس اصحابنا يعني. بالنسبة لقدام يعني قدام في الخطة الجاية pretty much احنا دي من يعني بالصدفة دي من اكتر الاوقات اللي ابتدينا كلنا نفضى فيها. في لسه ناس يعني بتمتحن في الجامعات بتاعتي، بس pretty much ابتدينا نفضى، فبنألف. دي فترة تأليف مزيكا يعني خطيرة جدا، ابتدينا نألف مزيكا كتير. ف يعني احنا في مرحلة تأليف، وبعد الكونسرت بصراحة يعني حاطين كده بلان ان احنا يعني نسجل تراكس جديدة. بس ويعني في ان شاء الله خطة ان على 2013 ان شاء الله في فرصة، يعني لسه مش عارفين اذا كانت ايه اللي هيمشي فيها ان شاء الله. لسه اصلا مش متاكدين اذا كانت 2013 ولا 2014، بس هو احنا كنا يعني بنتعامل مع شركه كده في ميونخ في جيرماني، ان هي المفروض هتستضيف عدد من الباندز المصريه هناك. ولسه بنشوف اذا كان الموضوع ده هيمشي ولا ايه نظامه، يعني 13 14 كده يعني. طيب we'll be looking forward to that. فهي دلوقتي في مرحلة تأليف زي ما انت قلت، وبعدين في الحفلة يوم 27 وبعدين ان شاء الله the festival in Munich. hopefully لسه مش عارفين، لان هم المفروض ان هم البروجكت هو مش شيء حتمي. يعني هم لسه بيعملوا يعني فكرة البروجكت ان هم بيعرضوا فكرة over the web، وبيحصل بعد كده it's a call for donating to support the case يعني. وعلى حسب الدونيشنز والريزنج بتاع الفلوس اللي هيتحط الموضوع ده هيمشي. وبعدين في كذا باند مش احنا بس، يعني البروبوزل حتى معمول على انه ينكلود تقريبا 8 باند 8 باند تقريبا تانيين. هو يعني مش عارفين، ان شاء الله يحصل، بس if it happens it's gonna be huge يعني it's gonna be big. I wish you the best of luck. If it does happen it would be big. يعني it's something very very different what you guys are doing. بس في نفس الوقت كنت عايزة أسألكوا يعني سؤال ممكن بايخ شوية. sure. انتوا شايفين بعد ما نسمة محجوب كسبت Star Academy, did that help you guys as a band simply because she won and she was a part of the band? اوكي، انا هقول لك على حاجة، وهي برضو يعني سؤال يعني الإجابة هتبقى ساذجة جدا. ولا حاجة اتغيرت. نسمة ستيل performs معانا، بتألف معانا، بنشوفها، ولا في أي حاجة اتغيرت. بس I mean attention that the band got, was it more? طبعا نسمة being popular طبعا ده ساعد كتير، ما ينفعش أنكر ده أكيد. طبعا جدا. وبعدين الحلو في الموضوع إن مش بس ساعد إن الباند يعني يتعرف أكتر، فكرة إن يبقى ان في الباند سوبر ستار هو اصلا الباك جراوند بتاعه مش ميتال خالص. يعني عايزك تتخيلي معايا كده فكره ان يكون في سوبر ستار بوب، وانت اكيد عارفه المغنيين البوب اللي في مصر، دخل ميتال باند. حاولي تتخيليها. Do you think that helped لما الناس اتهموكوا ان انتوا عبدة الشياطين؟ ان نسمة كانت a part of it، بالذات انها she doesn't come from a metal background؟ هي الحفلة دي بالذات ما كانتش موجودة فيها، بس actually نسمة يعني over the media she talked about it، وبرضه تفهت من الموضوع جدا، وهي فاهمة يعني ايه مثل، وفاهمة القضية يعني عبارة عن ايه. فبالتالي اكنها بالظبط ميتال هاد بتتكلم، فهي لا مدركة وعارفة، وطلعت على الميديا وقالت، افتكر في انترفيو انا شفته حتى بنفسي،
قالت الموضوع اهبل جدا انا شفت برضو I think that interview لما قالت ان هو يعني مفيش اي حاجه في القرآن بتقول ان الشيطان مثلا ليه قرون، فعلى اي اساس الشيخ يجي يقول ان هو انتوا بتمثلوا الشيطان عشان مثلا لابسين قرون، في نفس الوقت اللي هي متهيألي كانت حركه الايد اللي هو where you have the two fingers in the middle put down، فبتعملوا السيمبل بتاعت يعني metal head or whatever، فهم شايفين كده ان دي علامه الشيطان. بالظبط. I think I saw that part when she was defending it saying اللي هو على أي أساس أصلا شيخ يجي يقول إن دي علامة الشيطان، يعني ما فيش أي حاجة بتقول إن الشيطان له شكل معين أو بقرون أو كلام من ده. So obviously يعني هو اللي قال الكلام ده هو اللي بقرون يعني with all due respect. انا فكرة نظري عن الشيطان بصراحة، هو لو قوي عشان يتعبد او حاجة زي كده كان نفع نفسه بصراحة. That's another good point. That's another good point. بس بما اننا بنتكلم عن علاقتكم بنسمة، صافي I know ان انت اشتركت مع نسمة في البؤساء and you guys were recently on باسم يوسف performing. كلمني أكتر عن that experience, rehearsing. How did you get into the whole musical scene بعد ما أنت في metal ودلوقتي أنت بتغني في يعني musical. It's obviously something very different. بس كلمني عن التجربة دي، وكمان طبعا تجربة إن أنت تكون على باسم يوسف. بصي انا هرجع بس من قبل الموضوع شوية اقول لك ان انا غير ان انا بحب الميتال وبحب الشرقي، انا بحب الغنى في المطلق. فده ادى بيا ان انا اتعلم اغني ميوزيكالز، ازاي اغني اوبرا، ازاي اغني الشرقي المشايخي اللي احنا كنا بنسمع بيه التواشيح بتاعت زمان او الموشحات او حاجات زي كده والابتهالات والكلام ده. وفي نفس الوقت علمت نفسي ازاي اغني روك وكانتري ويمكن بوب كمان، ده غير الميتال. تمام. فده فتح لي باب ان انا ممكن اشترك في حاجة تانية، في اي عمل تاني ملوش علاقة حتى بالميتال. انا دلوقتي الفوكال كوتش بتاعتي اسمها دكتور نيفين علوبة، من اشهر الفوكال كوتشز الموجودين في مصر. لان هي كانت بتدرس في المانيا وهي من عمالقة الاوبرا في مصر يعني. فهي هي الفوكال كوتش بتاعتي. فحصل ان هي كانت بتعمل اوديشنز لمسرحيه البؤساء او ليميزرابل بتاعت فيكتور هيوجو، وعايزه تعملها ممصره، يعني اللغه بتاعتها اللغه العربيه المصريه، اللهجه المصريه تحديدا. فحصل ان احنا مجرد ما هم خلصوا المعالجه الادبيه بتاعت الترجمه والكلام ده، فوجئنا ان النص او الروايه بتتكلم تقريبا على الثوره بتاعتنا بالظبط. فكانت دي كانت من اهم الحاجات اللي جذبتني ان انا اعمل اوديشن للموضوع ده. ده غير ان من اكثر الحاجات اللي بتجذبني اساسا ان انا هشتغل مع عمالقه زيها وزي المخرج اللي عمل العمل نفسه، اسمه محمد ابو الخير، دكتور محمد ابو الخير، واللي ترجم العمل الدكتورة سارة عناني. فعملت اوديشن وكده وحبوا صوتي جدا، تعالى انت معانا. اكتشفت ان انا يعني هم عجبهم ان انا اعمل كاركتر اسمها جافير، هو يعني حد بيتكلم باسم ربنا جدا، بيطبق حد ربنا جدا والكلام ده، ولكن هو ظالم، وهو مش شايف ان هو ظالم، فبينتج عن ده يعني حاجه زي بارادوكس كده. الكاركتر مركبه يعني. طيب غني لنا حاجه من الحاجات اللي انت غنيتها في الميوزيكال، مقطع صغير. طيب في حاجه كانت هي المفروض ان هي بالانجلش اسمها ستارز. الاغنيه دي كان بيغنيها جابير علشان يقول بيدعي ربنا ان هو يعني يمسك مجرم سرق رغيف عيش، فاللي هو قد ايه الموضوع كان صعب يعني. هي بتقول راح دار في الضلمة المجرم الهارب مطرود من الجنة، أغضب الله
اشهد يا ربي لا يمكن هرتاح من غير ما وجهه والآه من غير ما وجهه والآه هو طريق الظلام وأنا من المؤمنين واللي يمشي في صراط مستقيم منصور يوم الدين أما الضعيف لو مرة ينهار مصير النار حاجة كده يعني. حلو هايل جميل جدا جدا. I think a lot of people underestimate how strong your voice is. I honestly يعني بصراحة ما تزعلش مني أنا في الأول كنت I was underestimating it because in the beginning I thought okay metal يعني أنتوا محتاجين بس حد بيعرف يصوت كويس مش محتاجين حد بصوت. يعني and believe it or not I'm sure a lot of people think that too. okay أنت بس عايز يعني حد يصوت وخلاص قشطة يلا. على فكرة بعرف أصوت. مش عايزة أسمعك بتصوت ميرسي. I'll pass. But I mean, like, I really underestimated يعني you singing until really like I started listening to more of your يعني your tracks وكمان بالذات لما سمعتك في البؤساء. That was like wow. Seriously يعني people really do underestimate you عشان there is a lot of screaming involved or a lot of يعني I don't want to call it screaming. It sounds terrible when I say that. بس أكيد ليها لفظ تاني أو مصطلح تاني أنتوا بتقولوا عليها يعني مش عارفة أنتوا بتقولوا عليها إيه. It's growling. Growling. Yes. يعني أسوأ بس المهم. لا هي فكرة من ورا الجرولينج إن هي ساعات بتوصف حاجات الكلام العادي أو الغنى العادي ما بيعرفش يوصفه. يعني هي بتعبر عن بعض المشاعر اللي ما فيش حاجة تانية هتعرف تبدل ده. فهي الفكرة في ان هي فكرة متمردة جدا فكرة ممكن تعبر اكتر عن انجر ممكن تعبر اكتر عن عارفة اللي هو المشاعر اللي محدش بيعرف اللي هو ما بتقرب لهاش كتير في الاغاني كل الاغاني طبعا حب ووطنية ومش عارف ايه وبتاع بس ما فيش اغاني كتير بتتكلم عن انجر ما فيش اغاني بتتكلم عن كره ما فيش اغاني بتتكلم عن حاجات زي كده فهو بصراحة ده اللي بيوفره لنا المثل ساعات حتى ايفن بتريبريزنت جزء ثياتريكال جدا يعني مثلا في اغاني ميتال بيبقى في مطلوب ان انت مثلا تغني تمثل مثلا الايفل سايد اوف ا كيس مثلا فعلا لو ابتديتي تقري الكلام هتلاقيه بيريبريزنت ستريم كده بتاع حاجه ثياتريكال جدا وكانه هو فعلا في مسرحيه وبيوصف هاو ايفل ات از فبيبتدي لا مش هغني مش هغني عادي مش هغني صوت لازم هيبقى فيه ديفكت كده في الصوت هتلاقيه بيغني in a brutal way كده وبتاع فده من احد جوانب على فكره الجراولينج يعني انا بشوفه على فكره ثياتريكال جدا جدا وعلى فكره هو ده السبب اصلا يعني هو ده السبب الاساسي للجراولينج يعني حصل فيه لان هو كان حاصل في الميديفل خلاص ان هم كانوا بيستخدموه في الكنائس عشان يوروا الناس الايفل سايد قصاد الانجيليك سايد او الجود سايد خلاص بيقارنوا لهم ما بين الاثنين فعشان اطلع للناس it's something theatrical to prove a point. أنا when you guys were talking about this جه في بالي أغنية chop suey. طبعا مثلا طبعا يعني I don't know if that applies but it also has اللي هو singing and something calm and angelic وبعدين فجأة الراجل بيقلب خالص to something like going crazy. هو ده مختلف شوية كتير عن اللي احنا بنعمله ولكن أكيد I know انتوا أصلا you're probably different than a lot of things just simply because الاتجاه اللي انتوا واخدينه مختلف عن حاجات كتيرة بس أنا كنت بشبهها بس الصوت في حد ذاته يعني. بس that was the point يعني. So Origin, an Oriental metal band from Egypt. Coming up next is on the 27th في حفلة وإن شاء الله I'm waiting on those new tracks. My request from you guys, this is my personal request ككريمان يعني إلى Origin.
I want to hear. I love الميتال وفكرة الميتال وفكرة الأغاني الشرقية. I love electric guitar and like oud and stuff like that working together. Maybe you guys can incorporate more things in your new stuff. وتكون مثلا عن, let's say, since metal بيوفر لكم the chance to be angry or the chance to be theatrical, أو إن أنتوا تبقوا مثلا extreme في أي حاجة, أو إن أنتوا تعبروا عن مثلا غضب. Why don't you use it also إن أنتوا مثلا تعملوا the first, I'm sure it's not the first. أكيد في, there's a lot of things like that out there, but it's like an Oriental metal love song. I think that would be a hit. على فكرة مش بعيدة خالص. Why not if it fits our themes وكده, مش مشكلة خالص. ما هي بقى, work on that please for me عشاني أنا. يعني I want something like that within that theme. I love the theme. But I'll be honest with you, and this is just my personal opinion, but I'm sure يعني في ناس would agree with me as well. But when things start to get really hardcore, يعني it kind of distracts me from the music, and the music is so beautiful. الفكرة نفسها is so beautiful. بس لما بحس بقى إن بيجي يدخل بقى شوية growling بقى زي ما أنت بتقول كده, و it gets too intense. ساعات أنا it distracts me from the beauty of the music and the beauty of the theme at the same time. So I'm not saying don't do what you're doing. طبعا I'm supporting the fact إن أنتوا you're doing something different. ده في حد ذاته شيء عظيم. بس خلوها برضو يعني اعملوا لي أغنية. طيب أغنية واحدة بس أنا أسمعها كده. حاضر, هسميها كريمان. كريمان song. هايل. إهداء من أوريجين ليا. أنا موافقة. إن شاء الله as soon as possible. Okay, thank you so much guys for doing the interview with me. وإن أنتوا فضلتوا سهرانين لحد دلوقتي. I want to say thank you again. Get some rest, get some sleep. Once you guys have new things, please stay in touch and send them to me على طول so we can start playing Cariman song on YahalaVoice. أكيد إن شاء الله. Again. وبنشكر الناس اللي قعدوا يسمعونا واستنونا وكده. وإن شاء الله بتمنى إن إحنا نبقى على ياهلا فويس تاني إن شاء الله. إن شاء الله أكيد. Again, thank you Safi, thank you Sharif. Have a good night. Thank you. Thank you very much. Bye. علي صوتك مع صوت ياهلا. Make your nights a little more social with exclusive interviews. أنا وفيق حبيب. تحياتي لكم حسام ورسام. مروان شامي. The daily mashup. And all your requests. توب البني والله جنة خلي لي قلبك شوف مرني كسر الضلوع. Yahala Social Nights, a talk show with social interaction. Monday through Saturday from 8 p.m. to 11 p.m. Central Time. With me, Cariman Alfi. Only on YahalaVoice.